أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا وكفى بالله حسيبا. وكفى الذين ويخشون
وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا ما كان
ولكن رسول الله وخاتم وكان وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا اذكروا وسبحوه بكرة وأصيلا والذي يصلي عليكم اذكروا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما
تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما أرسلناك شاهدا ومبشرا وداعيا إلى
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع ودع أذاهم وتوكل على الله ولا تطع الكافرين والمنافقين صدق الله
اخي المعز الكريم، شكر الله سعيك. السلام بالاشارة، لا داعي للمصافحة. كان لكم في سماعكم لكلام ربكم جزاء، وكان سعيكم وتشريفكم لنا مشكورا. استمعنا واياكم الى هذه التلاوة العطرة، وقد تلا ذلكم العلم فضيلة القارئ الشيخ محمد حسن شوق الامير، القارئ والمقيم بالعصفرة بقفية. اخي المعز الكريم، باسم عموم عائلات العزيزة وباسم عموم عائلات رواش والبداية ومنصور وشطا، عنهم اشقاء الراحل الكرام اعلم الواجب في كل مكان، الحاج محسن ابو عبد العزيز والحاج المتولي والحاج اسماعيل ابو السيد عبد العزيز، وباسم اسرة المرحوم الحاج مسعد والحاج محمد السيد عبد العزيز، وباسم ابناء عمومتهم الكرام عنهم الحاج كامل ابو كامل والحاج محمد ابو شطا. باسمائهم اتقدم لحضراتكم باسمى ايات الشكر على مشاركتكم لنا في هذا العزاء، ولا اجد لكم جزاء الا كما قال ربكم: ان هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.